عشاق السفر في كل مكان، تحياتي لكم، أحييكم من أرض الأساطير أنطاليا، عاصمة الريفيرا التركية. شو بدك؟ بحر، واحد من أجمل الشواطئ في تركيا. بدك كمان سياحة، بدك شوبينج، بدك تسوق، بدك أسواق شعبية، بدك مولات، كله موجود. بدك تاريخ وحضارة ومدينة إلى مئات السنين من التاريخ من أيام الرومان كمان موجود. يا جماعة هاي المدينة هي مدينتي المفضلة الجديدة في شهر أكتوبر، لأنه صراحة الأجواء فيها عكس المدن التركية الثانية كلها بصير برد. لا، هون الدنيا لسه فيها حرارة، يعني درجة الحرارة حوالي 30 الصبح، بالليل 20. يعني الأجواء رايقة، وبالتالي حتى جو البحر كمان فيها مناسب. اليوم رح أخذكم بجولة في هالمدينة مع أجمل الأماكن السياحية وين تعمل فيها وأهم نصائح السفر. بتمنى لكم أكيد جولة كتير ممتعة. في أكلات حتدوقها فقط هون بأنطاليا، حورجيكم إياها كمان. استمتعوا معي بهالرحلة هي، ودائما تذكروا أي حدا بده يجي أنطاليا ومحتاج حدا يساعده، حط لكم تحت رابط خبير السفر والسياحة في أنطاليا، تواصلوا معه وما راح يقصر معكم، سواء حجز فنادق أو حتى أنشطة أو حتى كل شيء بتحتاجوه. خلونا نبلش أحلى رحلة من أنطاليا أرض الأساطير. وهي أخيراً يعني الحمد لله وصلنا على مطار اسطنبول بالوقت، وعملنا تشيكن بوردينج. وطبعاً يعني وصلت كالعادة ملحوق لأنه دائماً بيكون أزمة طريق. وهلا أنا هون بالمطار وبانتظار الطيارة تبعتي، ولكن في شغلة غريبة هون لاحظتها الآن، إنه يعني شوفوا شلون هاي المطاعم هون الوجبة ب60 ليرة، 64 ليرة، هاي حقها 30 35، مو أكثر من هيك. أنا صراحة ما كنت أعرف الأسعار لهالدرجة يعني. طبعا هلا أنا متجه لبوابة الصعود، نقدر نقول طبعا هذا مطار اسطنبول الجديد، مثل ما شايفين شلون شيء جميل جدا، واسع بشكل كبير جدا. هاي هون من اللوحات، هاي فيك تعرف انت بأي بوابة، وعلى أساسه فيك تشوف انه وين لازم تروح، وكل بوابة حاطط لك اياها بكم تاخذ وقت. عشان لانه ما شاء الله المطار تاعك هو اكبر مطار في العالم، وهون الرحلة تبعتك بتشوفها وبتعرف اي بوابة وعلى اساسه. هاي هون وصلنا هلا على الطيارة. هاي هون وصلنا هلا على مطار أنطاليا، وأجواء ولا أحلى، درجة الحرارة حوالي 28، يعني إجازة فاخرة على الآخر شكلها هيك. وهي وصلنا هون لمطار أنطاليا. طبعا هذا مطار محلي ودولي كمان، يعني ممكن تيجي من برا تركيا مباشرة لهون. وهي هون صالة استلام الشنط بالمطار. مثل ما شايفين المطار يعتبر صغير ولكن مرتب، يعني عبارة عن 3 مسارات، في مسار رابع لورا وبعدين تطلع لبرا مباشرة. حنشوف هلا كم حيطول الشنطة تطلع. طبعا لأنه أنا سلمت شنطي آخر شيء تقريبا، فشنطتي طلعت أول شنطة أو رابع شنطة بالضبط. الحلو في الموضوع أن المطار ما طول، تقريبا 12 دقيقة 13 دقيقة كانت الشنطة طالعة. في انترنت مجاني ولكن لمدة 30 دقيقة، ولازم يكون عندك رقم تركي حيبعتوا لك عليه SMS رمز تفعيل وتحطه، ممكن تستخدم 30 دقيقة فقط للإنترنت. أي شغلة سيئة صراحة، ما في عندهم يعني شبكة إنترنت بشكل مباشر. مثل مطار اسطنبول نفس الشيء، هذا الشيء بحاجة لتحسين في كل مطارات تركيا الظاهر. خلينا نشوف هذا شو حنقدر نوصل للأولد تاون أو قلب المدينة، وسط المدينة القديم في مدينة أنطاليا. هاي هون نقدر نشوف توقعات السيارات، إيجار السيارات. هاي هي هون بقى وسائل المواصلات المتاحة، الترامفاي والباص والتاكسي. مثل ما شايفين الإنجليزي موجود بقوة هون في أنطاليا، لأنه بيحكوا إنجليزي بشكل عام. طبعا كله صراحة شيء منظم جدا، شيء جميل. هاي هي هون. طبعا أنت إذا بدك تستخدم الباص هو هافاش موجود. هاي هون الشيء الحلو حاطين صراحة المسافة لكل الأماكن، لأنه في ناس ممكن تيجي لهون وتروح على أماكن غير أنطاليا. حاطين لك المسافة بالضبط كم بيبعد، وبدك تتصل على هذا الرقم
وتعرف منه الاسعار. هذا شيء ظريف. طبعا انا سالته التاكسي كم بكلف من المطار هون، حوالي 100 ليره وصلك على وسط المدينه. وفي هلا الترام حنروح عليه. الشيء الحلو انه في ترام بوصل للمطار، هي شغله حلوه، حتى باسطنبول ما في هيك شيء. عمار يا انطاليا. ما شايفين هي هنيك نحن نزلنا الخروج، تطلع هيك بعدين مع الشارع. هذا هون هو الترام، هذا هو هون، هذا المصعد، هذا الاسانس اللي بسموه الدرج الكهربائي، بياخدك على محطة الترام بشكل مباشر. واسم المحطة هافلماني. هافلماني بالتركي يعني شو؟ يعني المطار. اوكي. بعد ما طلعنا لفوق، هذا هو هون بدك تشتري بطاقة، وعلى اساسها شو تساوي؟ تركب الترام وتتوجه الى الاولد تاون. هي هون نحن انا بدي اروح على محطة اسمها عصمت باشا، وعلى اساسها بنشوف الموضوع هلا شلون حيتم. هي هون لوحة بتحط انجليزي put your card in area limited ticket ولا purchase smart card. لانه انا بدي اقعد فترة هون فبدي اخذ السمارت كارد، حقها 7.5 لحالة البطاقة. قل له اوكي. Please insert money one by one. اوكي. بتحط الفلوس هون. اوكي. انا حطيت هون 20 ليرة، يعني حيعطيني 12.5. بقول له اوكي. Satın alma işlemi başarılı. هاي نزلت البطاقة هلا. طلع كمان لازم تربط البطاقة هاي بالهيسكود تبعك مثل اسطنبول. حاط لكم رابط الموقع واسهل بكثير من اسطنبول. اللهم بتحط رقم البطاقة، اول شيء بتحط رقم الهيسكود، بعدين رقم الباسبورت تبعك، وبعدين بتحط رقم البطاقة اللي هي موجودة هون، وهيك بتكون ربطتها بشكل سريع. يعني لازم تكون معك انترنت كمان. والله بعد ما ربطته للهيسكود بالبطاقة، هاي صرنا بالترام. هاي هي المحطات. انا بدي اروح على عصمت باشا. هون بقى منطقة اللي هي شو اللي بسموها الاولد تاون. ولكن مثل شايفين الترام صراحة شيء نظيف ومرتب وهادي ورايق، وب4 ليرات بس من المطار. هاي هي هون محطة عصمت باشا. هاي هي هون، انت هلا في وسط مدينة انطاليا. وهلا بقى رح نبدا الرحله نوريكم انطاليا. طبعا انطاليا تعرفوا شغله مهمه جدا. انطاليا هي عباره عن 3 مناطق اساسيه. واحد منطقه اسمها كاليجي اللي هي الاولد تاون الرئيسيه. شيء منطقه ثانيه اسمها لارا وهي عباره عن شواطئ رمليه، وشيء اسمه ثاني كونيالتي وهي عباره عن شواطئ كمان بسموها مثل ما بسموها عنا حجر صغير او بحص. كل وحدة إلى ميزاتها، كل وحدة إلى جمالها، ولكن أكيد رح نبدأ أول شيء بالجزء الرئيسي اللي هو الأولد تاون أو كاليجا، اللي فيه صراحة الجمال تبع كل الحارات القديمة والمناظر الرهيبة على البحر. طبعا البحر الأبيض المتوسط شيء فوق الخيال يا جماعة. خلينا نبدأ الرحلة ونوريكم إياه. هاي هون طلعتنا هلأ من الفندق. مثل ما شايفين شلون النمط، نقدر نقول نمط جميل، نمط هيك الحارات القديمة. انتوا عم تشوفوا معي شلون هي، شلون مثلا هي هون، هذا كله تقريبا هذا النمط تبع المنطقة كلها. هي فنادق، حاط لكم اكيد تحت في وصف الفيديو لأفضل الفنادق هون. ولكن شوفوا كيف النمط الموجود في المكان، كيف هيك في عبق تاريخي جميل. طبعا كل شيء تقريبا البحر بعيد عنك تقريبا حوالي 7 دقائق ل 5 دقائق. فهذا الشيء المميز فعلا ب واو. شوفوا لي هل يعني حتى الفنادق هون بتكون على النمط القديم اللي هو الانتيك مثل ما بيقولوا، شيء صغير. فانت اصلا عم تتمشى هون وعم تستمتع بالاجواء. ومثل ما شايفين الناس تيجي بتصف سياراتها هون، وعبارة عن شقق بسيطة وصغيرة.
حتى هون كمان هي معظم بكون عندهم مطاعم بيعطيك اجواء يعني هيك خاصه حميميه، مثل نقول كوزي. فهي هي بسموها الاولد تاون او كاليجي. صراحه هي الحارات القديمه حلوه، غير الشارع اللي اسمه شارع الانوار حورجيكم اياه هلا. هاي هون بلشنا بقى نوصل لهذا، هون بسموه الطريق الاصلي تبع القريه القديمه. هذا هون الممشى حيوصلك لوين؟ على القريه القديمه اللي هي مكان التاريخي الاصلي. حورجيكم اياها كمان شوي. طبعا شيء لازم تعرفوا ان الحارات هي والطريق اللي شفناه قبل شوي ترى له جماله الخاص حتى في المساء. عشان هيك هلا شوي تاني حتشوف كيف الدنيا كلها حتقلب بالمساء، صراحه وضع تاني تماما. طبعا اول مرحله حتروح عليها المنطقه هي منطقه اسمها مارينا تبعت انطاليا. فيها اليخوت وفيها مناظر كيف ما شايفين. هلا بعد ما تغدينا وخلصنا يعني حنشوف مناظر جميله، لانه غروب الشمس ساحر وجميل جدا. هاي هون بقول لك المارينا لهون، ولكن جوجل بقول لنا لتحت، فرح ننزل لهون لنوصل على المارينا. طبعا مثل ما شايفين هذا كله عبارة عن شيء تاريخي والقلعة الرئيسية تبعت أنطاليا. حتى الحجر قديم وأثري. هاي هي هون مارينا تبعت أنطاليا. وصلنا الآن إلى، جهزوا حالكم للمناظر الساحرة والجميلة ما شاء الله. هاي هون المارينا، أكيد مثل ما شايفين مطاعم كافيات كله موجود. حتى هون كمان في يخوت للإيجار وبعمل لكم تور كامل. طبعا كالعادة هون تبعات البوظة شغالين عم بيشتغلوا بالسواح على أبو موسى. هاي عشان كبركم، هاي هون المنظر الآن. هاي هون مارينا تبعت أنطاليا. مثل ما شايفين في برجين، البرج الأحمر والبرج الأخضر، المنارة يعني. وطبعا راح شوي هلا حناخدكم كمان لفوق لأنه الإطلالة بتكون كتير حلوة. بس شوفوا لي المناظر الجميلة، اسمعوا لي أصوات العصافير، هتعرفوا ليش المدينة هي مدينة رائعة جدا. طبعا مثل ما شايفين هاي هون القوارب. في قوارب عن طريق مكاتب السياحة مثل ما شايفين علامات القراصنة وهالقصة كلها، وفي قوارب نفسها معمولة عن طريق هالمكاتب هي اللي هي التابعة للحكومة نفسها. طبعا بإمكانك تيجي تحكي معهم مباشرة، تدفع له حوالي 100 ليرة فقط كل نص ساعة. بدأ من الساعة 11 ظهرا بيبدأ تقريبا يساوي رحلة لمدة ساعة. فصراحة هي جميلة جدا، وشايفين الأجواء ما أحلاها وما أروعها. هاي هون وصلنا، بدكم تشوفوا المنظر الجميل جدا. هذا اللاندسكيب تبع أنطاليا.
مثل ما شايفين هون. هلا هذا هون الشواطئ. طبعا الشواطئ هي مثل ما شايفين ما في شواطئ رملية بأنطاليا نفسها، ولكن بدك تروح على أماكن تانية. طبعا فوق بيكون في أماكن تانية وتكملة الساحل، فبالتالي أنت أصلا بتشوف هالفيو هي كلها من فوق كمان. طبعا هنيك صار محطة الترام تبعت عصمة باشا تقريبا، وهذا هو هون كله شارع اللي هو بقدر اقول عنه اللي هو شارع الانوار. طبعا هذا هون في محل بدي اجرب عنده هذا الحلو بشكل مثلثات، شكلها لذيذة، ما بعرف بقى حتكون طيبة ولا لا. طبعا محل الحلويات ما عنده محل القعدة، فبالتالي لقيت مكان بالهون هي هذا الشارع الرئيسي هون. دخلت لجوا لقيت لي شي قهوة، طلبت شاي، وهلا حجرب بقى اللي هي هالأكلة. لذيذة مقرمشة. في منها نوعين على فكرة، في نوع مكسرات مشكل وفي اللي هو الفستق. اتوقع الفستق كان اطيب، بس الناس بتحب الحلو، خاصة المبرومة السورية. معروفة المبرومة اللي هي بتكون دائرية وجواتها فستق. هاي تقريبا الليفل الثاني بعدها من ناحية كمية المواضيع تماما كلها حتلاقيها. ف طيبة، بس الناس ما بتحب كتير حلو ما حتى يعجبكم، ولكن أنا بالنسبة لإلي تستحق التجربة. سعرها 25 ليرة. هذا هو شارع يسموه الإشكلار أو بسموه شارع الأنوار بالتركي. هون هذا الشارع الرئيسي في منطقة أولد تاون بأنطاليا. ومثل ما شايفين صراحة الشارع جميل، خاصة بالنهار حلو، بس أكون ما أكون صريح وواضح، لما تشوفوه بالليل كمان شوي حتشوفوا إنه المكان جدا مختلف ورائع. طبعا هو كله مليان هون مطاعم وكافيات يعني هذا هو الشارع الرئيسي في أنطاليا. بتلاقي فيه مطاعم التركية أو حتى المطاعم العالمية مثل ماكدونالدز ولا برجر كينج، كله موجود هون. فانتظروا كمان شوي حتشوفوا كيف هو بالليل بيقلب فعلا لشارع الأنوار. شيء لطيف وشيء جميل جدا. هي هون كمان هي اللي بسموها الأولد تاون الهيكليجي. هي هون عبارة عن قلعة أصلا حقيقية، وعملوا جواتها السوق ومطاعم. هذا هو هون تقريبا التقاطع الرئيسي كمان. فيعني تقريبا يعني المكان رائع رائع جميل. بقدر أقول عنه ببساطة أنه جدا ممتع. المشي فيه والأكل فيه وتقعد تشرب لك كافيه، صراحة شيء جميل جدا. حتى هون في كتير نقدر نقول هيك حركات ظريفة للسياح، مثل مثلا شايفين هالتماثيل موجودة على أساس إنه هو عم بصورها كأنه عم يحكي عني تماما. هي عم بتغني وهو عم بيصور. هذا هو هون أكيد شارع الأنوار بالنهار، حورجيكم إياه كمان بالليل. هذا الشارع كتير حيوي بأنطاليا، الأولد تاون الكاليجي بسموها. ما شايفين هون بالنهار يعني تحسوا شبه ميت، ولكن انه وقت الأكل. فهذا هو محل السمك هون عند الانعطاف الأخير. كتير بتلاقوه زحمة ما شاء الله خلال أوقات كتيرة. وهلا بقى حنجربه. في عنده أكثر من نوع من السمك، من الساندويش. طبعا عنده كمان الميديا بالليرة وربع. وهي هون انواع السمك المشهورة عنده. فانا قالوا لي جرب هي 19 ليرة. في عنده سندويشة الشريمب بحوالي 21 ليرة. وهي هون السندويش نوع بصير، بس هون ما بشوها شوي، هون على الاغلب بيقلوها قلي. طبعا بيعطوك هون صحن بتروح بتعبي فيه السلطة على كيفك مجانا. هي السلطة هون يعني تقريبا عشان تعطي نكهة للأكل، ولكن شيء ظريف يعني.
تاكل اكل صحي ولذيذ بنفس الوقت. طبعا هون اليوم على حظ ما في كراسي، كان بالعاده في كراسي وزحمه، ولكن ما بعرف عنده مشكله مع البلديه. هاي هي الساندويش الان. طب يعطيك اياها ساده وانت بقى بتحط لها اللي بدك اياه. هذا مثل هون مثل بصل مقلي، وبتساوي بقى السلطه انت على الطريقه اللي بدك اياها شلون بتحبها. عندك هون كمان ترتار، عندك الجرجير، عندك كل شيء تقريبا اخذناه بتحطه هون بالضبط على كيف. هاي هون الشكل النهائي للسندويشه بعد ما عملتها بايدي. شكلها بشهي. بعد ما اكلت سندويش السمك صراحه لذيذه جدا للناس اللي بتحب السمك المقلي، الشيء اللي ما فيه حسك ابدا فيليه. الساندويش خاصه لما بتحط لها انت سلطه الترتار وبتحط لها الخضروات بتصير فعلا طيبه جدا. ولكن بالنسبه لي انا بفضل السمك المشوي اكثر، فبالتالي لسه لحد الان بقدر اقول انه المفضله عندي هي تبعت اسطنبول، لانه ما بعرف ليك الا جو خاص، خاصه انه انت بتاخذها من القارب وهيك وقدامك منظر البوسفور، يعني إلى طعم تاني. ولكن بقدر اقول اللي جاي لهون على انطاليا بيستحق فعلا يجرب اكلة السمك هون، لانه فعلا لذيذه جدا. والله بعد ما شفنا جمال الغروب في ساحل انطاليا سواء على المارينا او حتى على الساحل، هذا صار وقت نشوف المدينه القديمه شلون بتصير بالليل. شايفين هي هون القلعه القديمه، وهذا هون البحر هلا مبين منه شيء. بتبدا هون بقى هذا الطريق اللي هو بياخدك داخل المدينه القديمه، اللي يعتبر واحد من احلى واجمل شوارع انطاليا، خاصه المدينه القديمه، لانه حتشوف كميه جمال، كميه هيك اصاله، وبنفس الوقت مطاعم وكافيات وبارات، يعني مكان للاكل، مكان للسهر. وبنفس الوقت مثل شايفين المسار هذا هو مباشره تمشي مع هذا الخط، فانت ماشي تماما حيوصلك لوين يا شطار؟ حيوصلك للبوابه القديمه من عن طريق شارع الانوار اللي هو الإشكلار. فنحن هلا عم ناخذ طريق من البحر الى الإشكلار بهذا الشكل الجميل وبهي الاجواء الحلوه، مليانه مطاعم، مليانه كافيهات. طبعا الطريق تقريبا طوله حوالي 10 دقائق مشي، ولكن المشوي لحاله هون بتجنن، جميلة جدا. ولسه نحن هون بداية الساعة 8 تقريبا، فيعني حتى هون هذا برسم لك كرتون. هاي هي الأجواء الحلوة هون بأنطاليا، هاي الأجواء الجميلة هون. طبعا هذا بيكون بالويكند، وحتى كمان ساعتين حيكون زحمة أكتر. أنا حبيت ما شايفين هيك الأجواء، حبيت أقول لكم الأجواء ما تصير زحمة، ولكن يعني أوريدي الناس بلشت تجي لتستمتع بأحلى الأوقات هون. طبعا كمان حتى في ملابس، في تحفيات، يعني منطقة سياحية أكيد بتعرف الأسعار شلون حتكون، ولكن حوريكم هلا واحد من الأسعار تبعت. هاي هون مثلا الشاي ب5 ليرات مثلا، مشروبات، هاي المشروبات ما في عنده أكل هذه المرة. كولا ب15 ليرة تقريبا. بالنسبة للأبيتايزرز 15. يعني هذا هو هون الأجواء الموجودة جوا. هاي لسه طبعا الناس ما اجت، ولكن يعني الأجواء ظريفة نسبيا. هاي هم محلات أنتيكات، صار مثل بازار جميل صراحة هذا. يعني خذوا هيك فيو كامل، يعني كل الأدوات القديمة. بدك تاخذ هدايا جميلة، هذا المكان مناسب. كملنا شوي لقدام، لسه نحن ماشيين مع الخط. هذا الخط هو حياخدكم
لا إشكلر. هاي هون بقى وصلنا للبوابة القديمة. هذا هون كله كان الطريق اللي مشينا فيه. هلا بقى ندخل على شارع الأنوار اللي شفتوه صباحا، هلا حتشوفوه بالليل، حتشوفوا كيف الحياة هون. طبعا هاي مثلا واحد من الكافيهات الموجودة عشان تكونوا عارفة بأسعار 10-15 ليرة تقريبا حق المشروب. عم نحكي مشروبات الساخنة هون ممكن أكثر شيء 17 ونص، يعني كتير أسعار معقولة صراحة. طبعا موجودة هون البارات بشكل كبير. فأنت ممكن أصلا تيجي من شارع الأنوار تدخل على البحر أو بالعكس مثل ما أنا سويت. هاي هي هون البوابة، تصل لهون تطلع تكمل على شارع الأنوار محل ما كنا الصبح. ما شايفين هون شارع الأنوار كله. شايفين في حركة أكثر مع إنه يوم الاثنين، يعني بالتالي بداية أسبوع، ولكن الجماعة شغالين وبشكل قوي. بننزل هيك مرة ثانية بنرجع محل ما كنا. هاي هي هون البوابة اللي جينا منها، طلعنا على شارع أنوار. هاي هون القلعة القديمة محافظ عليها. هاي هون شارع فرعي، في هون مطاعم كمان. شوفوا الأعداد، يعني جو حلو على فكرة، جو جميل، ولسه بيكون بالويكند أزحم من هيك. هاي هي الأجواء بهذا الكافيه مثل ما شايفين، شيء جميل جدا، كافيه ضخم جدا وكافيه رائع. الأجواء لحالها بتنتقل عن طريقكم مثل ما شايفين بالصور، مطاعم، أكل، أجواء ولا أحلى. فعلا واحد من الكافيات المميزة جدا اللي شفتها هون بأنطاليا ويمكن باسطنبول وتركيا كلها. ساوي جو لحاله بهالخضار هذا وبهالنظام كنظام على الساحل، بس هو ماله على الساحل أبدا. انت قلبي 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 قلبي، انت دم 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 دمي، انت روحي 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 يا حبي، انت عيني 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 إيجور، برافو إيجور.